كيف تساعدي زوجك للتخلص من الشخير بأبسط الطرق؟ أسوأ ما يمكن أن يزعج نومك هو سماع سيمفونية الشخير من شخص جانبك، خصوصا إن كان نومك من النوع الخفيف. حاربي الشخير مع زوجك وحضري له الطعام الغني بفيتامين سي المعزز لنظام المناعة لديه، مما يجنبه الإصابة بالجيوب الأنفية، وزوديه بالكثير من الأناناس والبابايا المحتوية على فيتامين سي الذي بإمكانه تخفيف أوجاع الجيوب الأنفية إن وجدت. ثانيا، ضعي له وسادة أسفل ظهره أثناء النوم تساعده على النوم بشكل جانبي، ولكن لا تفعلي ذلك إن كان زوجك يعاني من أوجاع في ظهره. ثالثا، قوما بالغناء معا قبل النوم لمدة 20 دقيقة يوميا، فهذا سيساعد على توسيع الحلق والتحكم بعضلات اللهاه. رابعا، تجنبي تحضير عشاء دسم لكونه يترك طبقة من المخاط في الفم والحلق، مما يزيد من انسداد الشعب الهوائية، إضافة إلى إحداثه مشاكل في عملية التنفس أثناء النوم.